سلام، كيف الحال؟ كنت حابة أتكلم هكذا في موضوع. إن شاء الله أحاول إن أنا أحكي كل اللي في قلبي بسرعة. آه الموضوع باختصار هو الريل الأخير الذي نزلته في حسابي على الانستغرام. جبت يعني حكيت الواقع أو جزء بسيط من الواقع بطريقة بسيطة هكذا. عشان أكون منصفة 80% إيجابي 20% سلبي. بس ما كنت متوقعة إنه يوم من الأيام إن السلبي يأثر فيني. أنا متهيئة ودارية إيش يعني السوشيال ميديا، يعني مستحيل إن شخص يكون كل الناس متفقين عليه أو راضين عليه، مستحيل. رغم إني متهيئة وحرفيا من حين يعني طلعت على السوشيال ميديا ما فيش حاجة زعلتني أو أثرت فيني مهما كان الكلام، بين أعتبره كله عادي سكيب. بس في حاجات صراحة يعني قوي أثرت. صورت فيديو في وقتها، يعني بعد ما نزلت الريل كنت منفعلة ورجع بين أصور وبصير نفسي كده أنا بين بكيف. طلعت حفلة بكاء، قلت خلاص ما منهاش، أهدى وأخلي الموضوع يوم من 3 أيام عشان أقدر أتكلم فيه براحة، يعني بدون ما أكون أنا متضايقة أو منفعلة أو منزعجة. ما أناش منفعلة ولا متضايقة من اللي حصل، إنما متضايقة يعني مضايقة، وأكيد يعني من يكون سعيد في هكذا وضع إنه الناس بتلقي مش سب، مش غلط، مش بذاءة، هذا خلاص تمام، إنما اتهامات. زعلة إنه في بلادنا الشعب داري إن البنت أي حاجة ممكن تضرها، أي حد ممكن يصدق أي حاجة. فاتهام كبير مثل أنا مانيش قادرة إن أنا أتحاكى يعني فيه وألفظ الكلمات اللي فيه. يعني لما يجي شخص بغض النظر طفل كبير صغير، هو من منطلق حق ليش تتحاكى على بلادنا هكذا. فبغض النظر عن الجرأة الذي تخلي شخص مستعد يتبلى ومش خايف من أرحم الراحمين وبكل جرأة يحلف ويدي تبلي هكذا، يعني حاجة كبيرة، قذف، إنه يطبق قانون وحد عليه، حد القذف. بس ما فيش هذا القانون مفروض إنه يطبق على شخص مثل هذا، يعني مثل كل دول العالم الذي معاهم برامج ومعاهم يعني إيش يسموه الجرائم والابتزاز الإلكتروني، أو في بلاد معهم هذه القوانين وبتحمي حق الإنسان. تمام، أنا إنسانة قوية، أنا إنسانة واثقة من نفسي، أنا إنسانة مش خايفة ولا شخاف إن أنا مثلا أطلع يعني أوري الناس إيش أنا تلقيت. ممكن بنت نفسي خلاص تقول خلاص أنا شغلت السوشيال ميديا، تخاف لأنه فعلا ممكن يضروها، ممكن فعلا يألفوا عليها، ممكن الحقد يوصل في البعض إنه والله يأفلموا ويشلوا صورها ويفعلوا أشياء أهم شيء إنه يضر البنت هذيك. طيب ما هي الجذور الأساسية الذي خلتها أصلا يضر البنت هذه؟ يعني ما فيش. أنا لا سبيت اليمن ولا غلطت على هذه بلادي قبل ما تكون. ليشتي أوضح أن هذه بلادي، هذه جذوري، هنا أماكني، أنا يمنية بيور أبا عن جد. قادرة إني مهتمش بمواضيعنا ويكون هذا آخر همي وأركز بس على والله إيش أكون موديل ولا بس أنا ما مشي هذه اهتماماتي. أنا بيوجعني قلبي على اليمن. إحنا بنخرج الشارع، إحنا بنبصر الناس، إحنا بنسمع القصص في الفيس، في تويتر، في كل مكان، إحنا بنتأثر. يعني هذه بلادنا، ما علي بتقولوا لي ناقشي جزيرة أبستين ومدري إيش، والله ما ندري ولا شتي أي حاجة بخصوص هذا الموضوع عدي، لأنه اللي فينا مكفينا. يلا نناقش واقعنا، لا قد إحنا عم نناقش أشياء سلبية، يلا نبدأ بالمحيط، يلا نبدأ بالقريب، ليش أصير لا بعيد؟ فبعض الناس استغلوا هذا الشيء استغلال بطريقة حقد، وكأننا أشوه اليمن وكأني هي بلادهم وحدهم. ما فيش مصلحة لأي حد، يعني غيرة على اليمن. إذا أنت بتغير على اليمن أو بتحب اليمن فأنت هتحاول تصلح، وأول محاولة في الإصلاح هي الاعتراف بالغلط.
فمحاولة الهروب وإن إحنا أحسن دول العالم وإن إحنا أصل العرب وما بش أحسن مننا وأضخم حاجة قدام العالم. العالم داري، العالم مش مغفل، العالم أول ما يبحث أفقر دول العالم مجاعات، نزاعات، حروب، تفرق، كلها من عندنا. يعني أنا لحد الآن جالسة أحاول أتفهم نفسية هذا الشخص المريض اللي بيحاول إنه يلقي اتهامات هكذا. أحاول أتفهم إيش السبب اللي يخلي شخص ممكن يلقي اتهام كبير مثل هذا. غيرة كذا قلت لك، إذا أنت بتغار على بلدك فأنت أول محاولة في يعني في الإصلاح إنه نعترف بالغلط، نعترف بالموجود، نشوف ونبعد النظارة الوردية، نشوف الواقع، نناقش المواضيع، بدل ما هروبنا كله بيخلينا بس نناقش أشياء تافهة ونغرز فيها ونشوفها لي من قدام. من أنت عايش في الانستغرام وهمك بس المظهر في الانستغرام، مش هؤلاء ناس ما نشتري. هذا إذا كان أصلا بغير اليمن. أما إذا كنت الشخص الثاني، كنت نوع من أنواع المجرمين أو المفسدين في اليمن، فأنت طبيعي تتضايق من كلامي، لأنه أنت حابب تشيع الفاحشة والفساد في اليمن. فأكيد إنه لما حد يجي يفضح مغتصب، ولا حد يجي يفضح قاتل، ولا حد يجي يفضح مناظر زبالة وهكذا أشياء، أكيد إن أنت تقول لا، أنت مستمتع بالوضع وهو مستور، فأنت واحد من المفسدين. هذا فالذي دخلوا لي إما أغبياء وجهال وقصدهم إني غيرة، إنه على اليمن لا تشوهش بسمعتنا ما نشتريها، ولا عايشين في عالم ولابسين نظارة وردية وكوتي أمور، أو إنه شخص من هذول المجرمين الذي يشتي، الذي بيعتبر والله إن وجود البنت هكذا كاشفة نفس وجود جريمة، يعني اغتصاب، نفس الشيء. أنا ما قدرت أفهم، ما قدرت أفهم لما يقولوا كلها جرائم، إيش اللي كلها أخطاء، كلها مشاكل؟ لا، مش كلها مشاكل. بعيد إن إحنا خلاص نحاول نتفهم هذول الناس. أنا ما جيت أتحاكى بس على الريل الأخير، على المشهور اليمني بشكل عام، وإيش بتعرض إنه يا ريت في بلادنا، يا ريت شمال أو جنوب إنه يوجد قانون يحمي البنت، يحميها من اللي بيتهموا، اللي بيقذفوا، اللي بيسبوا، الذي بيهددوا، يا ريت والله. ليش ما بش عندنا؟ شفت تعليق مسيء لطفلة، الطفلة هذه تقرب لي، تخصني، مشهورة على السوشيال ميديا، عمرها 10 سنوات، ما هي الشي اللي ماسك الحساب. فشفت تعليق مسيء لشخص يمني عايش في السعودية، باين من حقه البايو والعلم كل شي، عايش في السعودية، قوي، صور بذيئة فاحشة على كلام شوعة بالتعليق وبيكرره، وكل مرة نمسح ويكرره. إيش فعلت؟ صرت بحث في شات جي بي تي، طلع عندهم تطبيقات، طلع عندهم من أي حد متحرش بيتخذوا الإجراءات. بلغت، والآن بيتخذوا الإجراءات، وإن شاء الله إنه يفعلوا له إجراء قوي، ترحيل، غرامة، حاجة يستحقها، لأنه بيدوفيلي، يعني طفلة صغيرة ما بش فيها، ما نشدري إيش الذي شايفه، مع ذلك بيتحرش. أي حد يشتي يشوف تناقض الشعب اليمني ولا وكيف هو منفصل، وكم هو. أشوف التعليقات حقي هذا، أي بنت ناوية يعني ترتبط ولا بشخص، تجي تسألني على اسم يوزر وتجي تشوفه عندي في التعليقات إذا هو موجود. لأنه أول مرة أشوف ريل دائما يجي ريل يا الناس يسبوا يا الناس يمدحوا، أول مرة أشوف ريل مدح وسب وقذف وغضب، وهذاك يقول شمالي وهذاك خرج. يعني الشيء الحقيقي دائما، الشيء الحقيقي الواضح على المراية بيعكس نوايا الناس، بيعكس كل واحد هو إيش يفكر، سواء شخص أو فكرة أو كلام أو أي حاجة حقيقية. اكتشفت إن هي بتعمل إسقاط واضح لإيش اللي داخل نفوس الناس، اللي والله حاقد، إحنا شماليين أنتوا جنوبيين، أو العكس، مدري والله ما أنا داري، مش مركزة يعني. إحنا شماليين، فاللي هو حكايات هكذا سياسية ومدري إيش، وإحنا أفضل منكم. لا، ما في شيء حد أحسن من أحد. الجرائم والأشياء هذه والقات، عدم النظافة، هذه كلها موجودة في كل بلاد، وعندنا وعندكم يا اليمنيين شمال ولا جنوب. لا حد يستغل الموضوع سياسيا، بس الفكرة في شخص والله شجاع حابب يطرح المواضيع هذه يناقشها، في شخص لا جالس يشتي يجمل بلاده على حساب الواقع وعلى حساب الناس اللي موجودين. ف يعني كشف، مدري الريل هذا حسيته كشف عقول اليمنيين كلهم.
اللي حاقد على اليمن من أصلها، يعني اليمن بسب وسب، لا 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 تسبش، لا تسبش. احنا دارين أي حد يدخل على السوشيال ميديا يعني أي تلقى انتقاد. فات شاع يقولوا لها تبرقعي، مبرقعة يقولها أوه بتحاولي تغرينا بعيونك وشو مدري إيش. إيش يعني، حتى العيال والله مش البنات بس. أنا لما فعلت سألت من داري كيف أقدر أبلغ على متحرش في السعودية، يمني في السعودية، دخلوا لي عيال. مع الأسف يا إيلاف إذا أنتي دارية بالطريقة ممكن تقولي لنا. قلت ليش؟ اللي هو بيتعرضوا، عيال بيتعرضوا لتنمر. إذا ولد شكله مرتب بيهتم بصحتها بأناقتها بلبسه، زد ودف وخلقها الله أبيض وهكذا، بيلاقي تحرش، وتحرش خيرات قوية. يعني لازم يكون أشعث أخضر مخزن يطلع فرقات من هنا عمد يقولوا عليك رجال، ولا بيلاقوا تحرش وخيرات قوية. متزعلش على نفسي، أنا داري إن المجتمع هذا بينتقد أي حد داخل غضب وكبت يمكن من الواقع من كل شيء، عشان هكذا بيطلع كبته في الناس الذي مش شايفينه. إذا ما أنت شخص ما بتخافش الله، إذا أنت شخص ما عندكش يعني مش مؤمن إن السوء يرجع لك يوم من الأيام، الخير والشر بيرجع الإنسان، حتى لو أنت يعني ما بتؤمنش هذا الشيء، بحاجة اسمها كارما ترجع تلف وترجع لك والله السيئة، سواء ظهرت على السوشيال ميديا أو في الواقع، خرجت إساءة لحد هي ترجع لك. خاصة المشهور هذا بتلقى كمية ضغط من ناس خيرات، من حاجات خيرات، فأنت تحس نفس الشعور. إذا حسيتوا يوم من الأيام نفس الشعور فأتذكر أنت لمن أسأت، لا قصدكم شنية. صح إنه إذا ما بش قانون بهذا الشيء عيرجع، فالقانون هو فوق كل شيء. فأتمنيت إن عندنا قوانين إن هي أي حد هكذا يقدروا يوصلوا له، بيسب بيهدد بيبتز، إنه نقدر نوصل له. كم يا قصص أنا ما حكيت حاجات خيرات، أنا جزء ربع حاجة بسيطة من الواقع. البنت أعتقد اسمها شمس الذي انتحرت برضو بسبب ابتزاز زوج أختها. كم يا قصص وكم، بس عشان قلت للناس إنه هذه تفاهات وهذه أشياء أهم نوجه تفكيرنا عليها. خرجتوني لا أنا يمنية وما علي منكم، وأنا تبع المنظمات والموساد وتبع أبستين وأقرب إيش اسمه رئيس أمريكا، ما همنيش والله، ما همني إيش بيحصل في العالم. لما قد أنا كافة الخارج هرجع أبحث عن الأشياء التي حولي. أما أنا في اليمن، إحنا في اليمن ما علينا من اللي بيحصل. فهمت كل الناس إلا الذي بيفهموا أن البنت الذي لابس الشال ولا البنت الذي قررت تقلع الحجاب هي نفسها المشكلة حق الاغتصاب وفساد المجتمع والاغتصابات والقتل والبيئة في الشوارع. ما قدرت أفهم هذه كيف فعلت ذنب، بينها هي والله تحاسب، ما لهاش دخل، ما تمثلش اليمنيين، ما كل واحد حر في حياته، تمثل نفسها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، كل واحد يتحاسب لنفسه. بس اليمنيين لا، ليش بتعتبروا أي واحدة تظهر؟ يعني حتى أنا تلقيت نوع من المحبة اللي هو هكذا، يعني ثقيل على المشهور، ثقيل على الذي بيطلع السوشيال. انتوا تقولوا لي مثلا انتي واجهت لي، اقدرها من محبة من قلب طيب، انتي واجهت اليمن وانتي فخر اليمن، شكرا على الاطراء على المديح هذا. بس احيانا بيكون ثقل اللي هو انتبهي تكوني مثل فلان، انتبهي تسوي مثل فلان، انتبهي. يا الله، معقولة في ناس خلاص وصلت من آخر همهم في الحياة إن المشهور هذا انتبه يسوي؟ يا أخي سوي، يا أخي فعل ما يشتي، يعبد حتى البقر ما عليك لدرجة تهمه. والله وصلت رسائل انتبهي تكوني نفس مدري إيش، إحنا متفائلين فيه. إيش عن نلعب بطولة العالم منافسة؟ يعني قدوا أكثر حاجة بتتفاخروا فيها يعني في اليمن إنه بس إحنا البنات اليمنيات محشمات، ما فيش حاجة ثانية تتفاخروا فيها، عشان هكذا أنتوا بتلقوا الضغط واللوم على البنت اليمنية بكل قوتكم. ما فيش حاجة ثانية تفاخروا فيها، تفاخروا بأنفسكم. إذا البنت اليمنية مثلا ما عجبتكمش، ولا فعلت حاجة، ولا متبرجة، ولا بشعرها، ولا إيش ما سوت ما عجبتكمش، كونوا أنتوا الواجهة الحالية لليمن، كون أنت الشخص الذي تنقل صورة حالية لليمن، بدون ما تصير تحاول تضغط على مشهور أو على أي حد إنه يكون الشخص الصالح الذي يمثل. احنا في عرض السوشيال ميديا. مدري إذا في ناس بيعتبروها عرض وكل واحد يحاول يطلع هكذا فيك وشخصية مش حقيقية. أنا ما فيني لهذا الشيء، أنا إنسانة مش قادرة إلا أنها تكون هي حقيقية، نفس ما هي في الواقع، نفس ما هي في السوشيال ميديا.
مش قادرة، خيرات بينصحوني ابتعدي عن المدري ايش وعن كذا كذا عشان تكسبي الناس، ولا اي حد يسبش رميه بالزهور، واي حد مدري ايش قولي لها I love you. عارفة انه يعني وجود يمنيات صانعات محتوى او يوتيوبر او انه حاجة ممكن تكون جديدة، مستوعبة، بس أتمنى تخفف الضغط هذا. الكل يشتي منها تتحاكى في مواضيع مدري إيش وهذيك. انتبهي تخرجي، بدأتي على تتكلمي على الأهداف والنجاح وإيجابي، انتبهي تخرجي عن هذا الإطار. اتكلمتي عن جانب إنساني وبتصيري تزوري حالة وكذا، انتبهي تخرجي عنها. انتبهي إيش كمية القوانين هذه، إيش كمية التأطير والقولبة هذه الذي بتعيشون فيها. أنا إنسانة نفس ما أنا في الواقع، أنا جزء مني فاني، جزء مني مجنون، جزء مني عصبي مش طول الوقت لطيف، جزء مني بيحب يعني أحب الجانب الإنساني وأحب جانب الوعي، أحب أنقل تجاربي، أحب أستفيد وأفيد، اللي هو ببساطة أنا ما أحبش جو الذي هو خلاص صانعة المحتوى تحاكي عن موضوع معين جلسي تحاكي عليه. أنا بدأت أتكلم عن الأشياء الإيجابية. أنا كنت هكذا قبل ما أدخل السوشيال ميديا، إيجابية، وأحاول إني يعني أشوف الجانب اللطيف من الحياة. فوصلتني تعليقات إيش أنتي مش عايشة معانا، مش تدري أين إحنا، أنتي في عالم ورد، أنتي رغم إني ما قلت للناس يلا قوموا اصرفوا $1,000,000 ولا فعلوا مشروعكم أنا دارية بالواقع، قلت حاولوا تبدأوا من الصفر، حاولوا تبدأوا من لا شيء، قاوم طالما أنت تتنفس، يعني بندي كلام. فاللي هو برضو ما حبيت، يعني في ناس مش هقولش الكل، أكيد إنه جزء بسيط برضو انتقدتني. فعلت يعني جانب إنساني، وفعلت صرت زرت حالة إنسانية وعن الأيتام، وفعلا حسيت إن أنا فعلت تغيير، وبدأ ناس ينتبهوا لهم، بدأ ناس يشتوا يدوا لهم تبرعات شهرية، المؤسسة أصبحت يعني بطريقة رسمية التبرع والأشياء هذه، يعني فعلت تغيير. صاحب المؤسسة بيقول لي شكرا إنه قدرتي تفعلي شيء ما حد قدر. أنا قلت لي عمر بينا تعاكر أنا عشان أقدر أكفي مصاريفهم واحتياجاتهم، وأنتي بحاجة بسيطة ونية صادقة قدرتي فعلا. الحمد لله. مع ذلك تلقيت انتقاد، وسمعت من ناس اللي هو شوفوا تفعل شو تشي تورينا ان هي الاجر ما يفعلوش بالعلن المدري ايش. يعني الناس والله لو تطلع تفعل لهم معجزة هكذا كونية يشككوا. لو تكون بتتحكى عن القرآن وتفسير القرآن أي يسبوا أي يغلطوا. فاللي هو أي حد حابب يدخل هذا المجال يوسع قلبه، يحاول يدرس المجتمع الذي هو فيه، لأنه والله غلب قهر إنه يعني تلاقي البنت بالذات البنت اليمنية يلا تقنع أهلها إن تطلع على السوشيال ميديا، يلا تقنع المجتمع إن هي ما هيش كائن غريب ضروري تحلل وجودها وتفسر وتبرر لماذا هي موجودة ولماذا هي تدرس ولماذا هي تشارك ولماذا تعيش، دائما تبرر سبب إن هي ليش تعيش وليش تنبسط لازم. فما عاد الواحد يدرى من يلاقيها، بس ما نقول الحمد لله الله يفرجها. قال لك ليش ندافع على البنت اليمنية؟ ليش احنا نسويات ومدري ايش ومدري دي اليمنية مظلومة، يعني قصص ما نش دارية. إذا البنت اليمنية ما انقذتش البنت اليمنية نفسها، إذا النساء ما كانش النساء، ما الذي عيقف؟ عاد هذا كلكم عاد البنت اللي تنتقد بنت. أنا عمري ما أصدق دائما المثل عذرة أقول أكيد هذا رجال بحساب وهمي، لأن ما بش بنت يمنية عجي تبغض بنت نفسها إلا إذا هي مكبوتة حسودة عدوة نجاح، أشياء بسيطة تنحل. أما بالأعماق بالجذور عتتمني البنت يمنية مثلا الضرر، مثلا واحدة طلعت بتستنجد أو واحدة وضعها صار. بعدين الشخص العادل ما بيدافعش على بنته بس، بندافع على أي حاجة، يعني مش دفاع إنما ننقل الصورة، نحاول نفهمها، نحاول نعالجها، نطرحها. المفروض إنه ما نحتاج ندافع. ليش ندافع؟ مفروض إنه الحكومة تدافع علينا، إن رجالنا إذا كانوا أصلا رجال عاقلين واعيين إنهم برضو يحموا ويدافعوا على المرأة اليمنية. في واعيين، بس الواعيين مع الأسف بنلاحظ إنهم خايفين. في مثقفين بس مثقفين خايفين، اللي هو سكتة ما علينا خلاص. لا لحد يستغل الموضوع سياسي ولا ديني، كل واحد يكون اللي يشتي.
كون شيعي، سني، سلفي، وهابي، مكرمي، اسماعي، ايش ما تشتي يا اخي، كون اللي تشتي، بس تحترم وجودي. احترم وجودي كمرأة، احترم وجودي في منصات العمل، احترم وجودي في منصات السوشيال ميديا. انا احترمك والله، لو انت بتعبد البقر والشموع ما علينا. تحترم وجود الطرف الاخر، تحترم انه من حقه يتكلم، طالما كل واحد حر يتكلم في فكرته، طالما هي فكرة، طالما هو رأي، طالما هو اعتقاد، من حق كل واحد يتكلم. الحالة الوحيدة اللي أنت ما تسمحش للطرف الثاني لما يبدأ يتعدى على حدودك، ولا لما يبدأ يفرض عليك أشياء بالقوة، هنا نقول لا، ستوب. خايفين على الناس من الفساد، كونوا أنتوا الصالحين، بدل ما تجلسوا تحموا كونوا أنتوا الأشخاص الصالحين. لا تحاولوش تفرضوا الفضيلة هذه. قالوا فرض الفضيلة يخلق مجتمع منافق، فاللي هو ما هي حق القرية يشوف البنت الذي في المدينة لابسة لبس يعني غير مناسب ومش محتشمة ولا شيء، أحد في الخارج يشوف البنت اليمنية هكذا بلبس هذا يشوف محتشمة وكل شيء. اللي هو ما تقدرش تأطر، ما هو الأساس هو الأخلاق، أساس الديانات، أساس المعاملات، أساس الاختلاف، أساس نهضة الأمم هي الأخلاق. نحن نتقبل الاختلاف. البيت اليمني الواحد تلاقي فيه واحد شيعي، واحد سلفي، واحد صامت ماشي ندري ما هو ملحد، واحد مؤمن، واحد في البيت اليمني الواحد بنعيش اختلاف قوي كبير، بس السر عشان نستمر، عشان شوية كان ندهى في الوضع بدل هذا الركود والذي احنا جالسين بعيد عن الحياة. نحن نتعلم نتعايش، نتعلم نحترم الاختلاف. الله يصلح البلاد، الله يصلح العباد. نعم. ما ندري ايش اقول، بس اذا حد وصل للاخير شكرا. يكفي ضغط على المشهور او المشهورة اليمنية. اي حد حابب محتوى معين، فكرة معينة، اطلع انت وناقش الفكرة هذه براحتك. تلقى طاقات تخيلات من كل الناس، لذلك لازم يكون محصن فكريا، ايش وعيا هذه، يكون محصن يعني داري كيف انه يقدر يتقبل هذا الشيء. الزعل وارد، احنا بشر طبيعي ازعل، طبيعي. بكيت لاني اول مرة اسمع هكذا اتهام قوي شنيع، خلاص ادركت انه اكيد ما حدا يفعل هكذا الا شخص ضعيف. شكرا للناس المحترمة، دائما اشكرهم مثل ما يعني هم الاكثر، وعارفة انهم الاكثر، لذلك محتواي، استمراريتي، كل شيء هو لهم. شكرا لهم وبرضو لنفسي لأن أنا بين أحب هذا الشيء. شكرا للناس اللي بتدعمنا، شكرا للناس اللي بتقول كلمة حق، شكرا لكل شخص بيطلع وبتشجع بعد ما واحد بيقوم يتكلم على الحق أو بنية صادقة بتشجعوا الكل يقوموا. اليمن ما هيش سياسة عشان تقولوا ما تكلمش عن اليمن هذه جذورنا، جزء من شخصياتنا، من حياتنا. لو نسير المريخ عن جلسنا هم اليمن، هذه بلادنا. بس إذا أي حد وصل للأخير أقول شكرا. باي باي.